عزيزي الطالب، توصلنا في الحصة الفارطة إلى تشكل الأمشاج ومراحلها. أي أمشاج؟ إنها الأمشاج الذكرية. قلنا أن الأمشاج الذكرية نحاول أن نتذكر مع بعضنا البعض في بداية هذه الحصة ما أخذناه سلفا في الحصة الفارطة. قلنا أن الأمشاج الذكرية، لاحظ معي عزيزي الطالب جيدا، أن الأمشاج الذكرية والتي هي عبارة عن النطف والتي يرمز لها بهذا الرمز، هذه الأمشاج الذكرية التي سميناها بالنطف أين تتشكل؟ نعم، إنها تتشكل في المناسل الذكرية، تتشكل في المناسل الذكرية. ما اسم هذه المناسل الذكرية؟ إنها الخصي، وتوجد عند الإنسان خصيتين أو خصيتين. لاحظ جيدا عزيزي الطالب أن هذه المناسل التي تنتج الأمشاج أو هذه الأمشاج الناتجة من المناسل التي تنتج الأمشاج الذكرية إنها الخصية. وأين بالضبط الخصية؟ أين تنتج في الخصية؟ قلنا سابقا أن الخصية تتكون من مجموعة من الفصوص التي تحتوي أو يحتوي كل فصل على مجموعة من الأنابيب الملتفة حول بعضها البعض في شكل كبة منها، والتي تتجه بدور هذه أو بدورها إلى البربخ. إذن هذه الخيوط الملتفة حول بعضها البعض إنها الأنابيب المنوية. إذن بمعنى أن الأمشاج الذكرية تتشكل في الأنابيب المنوية. إذن الآن هنا سنتذكر مقر تشكل الأمشاج الذكرية. الأمشاج الذكرية أين بالضبط؟ نعم، في الخصي، في الخصي. لكن أين بالضبط في الخصي؟ وبالضبط في الأنبوب المنوي، في الأنبوب المنوي. لاحظ عزيزي الطالب أن الأنبوب المنوي هو المقر الرئيسي أو هو المقر الدقيق الذي يشكل أو تتشكل فيه الأمشاج الذكرية أو ما يسمى بالنطف. قلنا أن هذا الأنبوب يحتوي أو تتشكل هذه الأمشاج في الأنبوب المنوي وفقا إلى مجموعة من المراحل التي تمر بها الأمشاج الذكرية، والتي هي عبارة عن الخلايا. إذن فهذه الخلية إنها خلية ذكرية، هذه الخلية ذكرية، ولكن خلية ذكرية تناسلية، خلية جنسية. إنها النطف التي تتشكل من 3 أجزاء أو 3 أقسام، وهي الرأس والقطعة المتوسطة والصوب. وأهم جزء في هذه الخلية وهو الرأس الذي يحتوي على النواة. لاحظ عزيزي الطالب جيدا أن الأنهاء تحتوي على الخلية التناسلية الذكرية، والتي هي عبارة عن النطف التي تحتوي أو تسمى بخلية تناسلية ذكرية. إذن هذه الخلايا التناسلية الذكرية التي تنتجها المناسل وهي الخصي، وبالضبط في الأنبوب المنوي من الجدار الأنبوب المنوي إلى اللمعة وفقا إلى مراحل تشكل الأمشاج الذكرية، والتي هي عبارة عن التضاعف. المرحلة الأولى وهي مرحلة التضاعف والتكاثر، والمرحلة الثانية وهي مرحلة النمو والنضج، والمرحلة الثالثة وهي مرحلة التمايز.
وهي التي في نهاية مرحلة التمايز تظهر الخلية الجنسية بشكلها النهائي الذي يكون أو تكون قابلة لعملية الإلقاح. هذا الإنتاج من خصائصه أو من خصائص إنتاج الخلايا التناسلية أنها كثيرة جدا. ترجع هذه الكثرة إلى كثرة الأنابيب المنوية التي ذكرناها سابقا في الخصية، والتي تلتف ببعضها أو حول بعضها البعض مشكلة كبة. هذه كثرة أو كثرتها بحيث أن في كل أنبوب أو في كل أنبوب يحتوي على خلايا جدارية. هذه الخلايا الجدارية هي بمثابة الخلايا الأم للنطفة، حيث أن كل خلية في نهاية مرحلة التكاثر تعطي 4 منويات أو 4 حيوانات منوية أو 4 نطف. وبالتالي هذه الكثرة هي التي جعلت أن الأمشاج الذكرية تنتجها الخصي بوفرة وبكثرة. ولذلك عزيزي الطالب هذه عبارة عن مدخل إلى الأمشاج الذكرية التي سننتقل من خلالها إلى الأمشاج الأخرى، والتي هي عبارة عن إنها الأمشاج الأنثوية التي سنعرفها في نشاطنا هذا. إذن عزيزي الطالب، بعد أن عرفنا مراحل وتشكل الأمشاج الذكرية، ننتقل الآن مع بعضنا البعض إلى النشاط الثاني، والذي نعنونه بمميز مراحل تشكل الأمشاج الأنثوي. مميز مراحل تشكل الأمشاج الأنثوي. إذن من خلال هذا العنوان وجب علينا أن نعرف هذه الأمشاج، وبالضبط الجهاز الذي يشكلها أو الجهاز الذي يكونها. إذن فمن خلالها إنتاج الأمشاج الأنثوية التي يشكلها الجهاز أو تتشكل في الجهاز التكاثري الأنثوي. لهذا لاحظ جيدا الصورة التي أمامنا، والتي توضح مقطع طولي للجهاز التناسلي الأنثوي الذي يرمز له دائما برمز أو بهذا الرمز. هذا الجهاز الذي قلنا سابقا أنه يتكون من قسمين. القسم الأول وهو المناسل. المناسل التي تتمثل في ما هي المناسل الأنثوية؟ إنها المبايض. لذلك لاحظ جيدا عزيزي الطالب المبيض والمبيض. إذن لدينا الآن في هذا الجهاز مبيضين، مبيض أيمن ومبيض أيسر. المبيض هو الذي ينتج الخلايا الجنسية الأنثوية التي سميناها سابقا بالأعراس الأنثوية، وهي عبارة عن خلية جنسية أنثوية ناتجة مثل ما ذكرنا سابقا من المبيض. هذه الخلايا الجنسية الأنثوية إنها البويضات. ثم بعد ذلك الجزء الموالي أو القسم الثاني في الجهاز، وهي ما تسمى بالمجاري التناسلية الأنثوية، والتي يبدو أنها واضحة من خلال هذه الوثيقة التي تمثل مقطع طولي للجهاز التناسلي الأنثوي. المجاري التناسلية نبدأها بالمهبل
وهو عضو الاقتران عند الأنثى، وأيضا عبارة عن شرق الرحم وبطانة الرحم والرحم. إذن فمن خلال المهبل والرحم وقناة فالوب أو قمع فالوب. إذن الآن هنا هذه عبارة عن المجاري التناسلية الأنثوية، والتي نحاول أن نلخصها وإياك في هذا المخطط الذي سبق وأن تعرفنا عليه. الجهاز التكاثري الأنثوي يتكون من المناسل، وسمينا هذه المناسل بالمبايض، وهما مبيضين عند الإنسان، والمجاري التناسلية. هذه المجاري التناسلية التي قلنا أنها تتكون من أو عبارة عن المهبل والرحم والقناة الناقلة للبويضات وقمع فالوب. لاحظ عزيزي الطالب جيدا هذا الجهاز الذي يتكون من المناسل والمجاري التناسلية. الدور الأساسي للمناسل يتمثل في إنتاج الأعراس الأنثوية. إذن هنا نحتاج إلى أن نذكر في أنه ينتج البويضات أو ينتج مفردها بويضة، وهي الخلية الجنسية الأنثوية. الخلية الجنسية الأنثوية، هذه الخلية الجنسية الأنثوية التي سميناها بالبويضة تنتقل في هذه المجاري التناسلية. إنها تنتقل، ولذلك سميناها القنوات الناقلة، والتي تتمثل أمامك في 4 قنوات أو 4 أجزاء بما فيها المهبل والرحم والقناة الناقلة للبويضات وقمع فالوب. إذن هنا يمكن أن نركز على أهم عضو في هذا الجهاز لأهمية وظيفته. نركز على هذا العضو للسبب الرئيسي، وهي وظيفته الرئيسية في عملية التكاثر. في ماذا تتمثل وظيفته الرئيسية في عملية التكاثر؟ إنها إنتاج الخلايا الجنسية الأنثوية. ولذلك عزيزي الطالب هذا المبيض الذي هو عضو يشبه حبة اللوز في الشكل، شكله يشبه حبة اللوز، له أبعاد وهي عبارة عن 4-3-2 طوله وعرضه وسمكه، وهما لهم إفرازات أخرى في وظيفته. هذه الإفرازات هي تتمثل إفرازات هرمونية تنظم التطور الجنسي عند الأنثى. إذن لاحظ معي جيدا عزيزي الطالب أن هذا المبيض الذي له دورين الدور الأول الذي يتمثل في إنتاج الأعراس الأنثوية. إذن إنتاج الأعراس الأنثوية إنها الخلية أو خلية جنسية أنثوية، وهي البويضة. قلت أبنائي الطلبة أن الوظيفة الرئيسية للمبايض تتمثل في إنتاج الخلايا
الجنسية الأنثوية المتمثلة في المبيض، في البويضة عفوا. هذه المبايض ليس لها وظيفة واحدة، بل لها الوظيفة الثانية، وهي إنتاج هرمونات أنثوية. إنتاج هرمونات أنثوية. هذه الهرمونات الأنثوية وظيفتها أنها تعطي الصفات الأنثوية للأنثى عند الإنسان، وبالتالي هذه المبايض أو المناسل الأنثوية لها الوظيفة الأساسية، وهي إنتاج الأعراس الأنثوية المتمثلة في البويضة أو البويضات، ولها الدور الآخر المتمثل في إنتاج الهرمونات التي تنظم الوظيفة الجنسية أو تنظم الصفات الجنسية لدى الأنثى. مثلما قلنا سابقا أبنائي أعزائي الطلبة، أن المبيض ينتج أعراس أنثوية، ولذلك فهو العنصر الأساسي في الجهاز التناسلي الأنثوي. ومن ثم وجب أن نحاول أن نعرف بنية المبيض التي توجد أمامنا في الصورة. قلنا سابقا أنه عبارة عن عضو يشبه حبة اللوز، والذي يظهر أمامنا في الصورة ممثل أو في شكل تمثيل تخطيطي لتطور الجريبات المبيضية في المبيض. إذن هذا عبارة عن مقطع لرسم تخطيطي في المبيض. يقابله عزيزي الطالب، لاحظ جيدا ماذا يقابله، مقطع طولي حقيقي لمبيض امرأة. سنحاول أن نلاحظ مكونات المبيض التي هي عبارة عن القشرة والمنطقة اللبية أو منطقة اللب، هذا الذي يحتوي على مجموعة من الجريبات التي سنتطرق إليها في هذه المكونات التي تبدو لنا في الصورة واضحة، من خلالها أنها نجد أن هذا الجريب جريب أساسي، ثم بعد ذلك جريب أساسي، ثم بعد ذلك جريب ابتدائي. الآن هي هذه المرحلة وهو المخزون الادخاري في الحياة الجنينية أو ما تسمى بالحياة الجنينية قبل الولادة. ثم بعد ذلك تشكل الجريبات، وهي أثناء المرحلة أو مرحلة الدخول مرحلة البلوغ، وهي مرحلة النمو. الآن هذه المرحلة وهي الجريب الابتدائي الذي ينتقل بدوره إلى جريب ثانوي أثناء الانقسامات، ثم بعد ذلك جريب جوفي، ومن خلال بعده يصبح عبارة عن جريب ناضج. هذا الجريب الناضج الذي يتكون من خلايا جريبية وتجويف وخلية بيضية. هذه الخلية البيضية هي التي نحتاج إليها، ثم بعد ذلك تقوم في اليوم 14 في عملية الإباضة، وهو المشيج الأنثوي الذي عبارة عن خلية بيضية من المرحلة الثانية، أو التي تصبح عبارة عن 1 نون صبغي، أي أنها 23 صبغي، بدل أنها عبارة عن الأولى التي انطلقت من 2 نون والتي كانت عبارة عن 46 صبغي. هذه الخلية التي يبدو وأنها عبارة عن بنية البويضة التي هنا نلاحظها أنها عبارة أو تتكون من غشاء ونواة
وهيولة ومواد محيطة. هذه الأساس، وهذا ما يوجد أساسا في هذه النواة التي تحتوي على الصبغيات. إذن وبالتالي عزيزي الطالب الآن رأينا مصطلح هذا الغشاء الهيولي هو الغشاء الذي يحيط بالخلية أو يحيط بالبويضة، وهو غشاء هيولي يتكون منه الخلية. قلت عزيزي الطالب أن هذا المبيض والذي هو عبارة عن المنسل الأنثوي أساسا مكوناته أنه يتكون من اللب، وهو عبارة عن نسيج ضام غني بالأوعية الدموية التي لها دور الغذاء أو التغذية فيما بعد. والجزء الثاني ألا وهو القشرة، وهي المنطقة الخصبة التي تتشكل فيها الجريبات الحاملة للبويضات. هذه المنطقة هي منطقة القشرة. ركز معي جيدا عزيزي الطالب أن هذه المنطقة وهي منطقة القشرة والتي هي المنطقة الخصبة. لماذا سميت بهذا الاسم؟ هي عبارة عن المنطقة التي تتشكل فيها الجريبات الحاملة للبويضات. إذن فالخلايا التناسلية الأنثوية التي نسميها بالبويضات هي تتشكل على مستوى القشرة، ولذلك سميت بالمنطقة الخصبة. المنطقة الخصبة لخصوبتها لإنتاجها البويضات، أنها تنتج البويضات. ولهذا عند أخذ مقطع طول المبيض امرأة بالغة وجدنا أن هذا المبيض يحتوي على الجريبات التي هي عبارة عن تشكيلات خلوية تحمل الخلايا، دائما تحمل الخلايا الجنسية الأنثوية التناسلية الأنثوية، وهي مختلفة الأحجام. لماذا مختلفة الأحجام؟ لأنها ما زالت مختلفة مراحل التطور من زمن إلى آخر. فالجريبات الصغيرة دائما توجد في المحيط الخارجي للمبيض من أجل أن تتشكل بالتدريج. أما الجريبات هذه التي تمر بعدة مراحل حتى تصبح جريبات ناضجة تحمل الخلية البيضية، وعندها يتم قذفها في الصوان، والذي هو عبارة عن أحد المجاري التناسلية الأنثوية التي سبق وأن ذكرناها، لتنتقل منه إلى القناة الناقلة. وفي الثلث الأول من القناة الناقلة يتم عملية تلقيح هذه البويضات التي تخرج من المبايض عن طريق القذف وعن طريق عملية القذف. إذن عزيزي الطالب قلنا أن هذه الجريبات التي تمر بعدة مراحل حتى تصبح جريبات ناضجة تحمل الخلية البيضية، وعندها يتم قذفها في الصوان. تسمى هذه الظاهرة بظاهرة الإباضة، لتنتقل منه إلى القناة الناقلة، وفي الثلث الأول منها يتم عملية التلقيح. إذن المبيض له دور أساسي وهو تشكل الأمشاج الأنثوية. هذه الأمشاج الأنثوية تمر ولا تتشكل دفعة واحدة، وإنما تمر بمجموعة من المراحل. ما هي المراحل التي تمر بها الأمشاج الأنثوية حتى تتشكل في المبيض؟ لاحظ جيدا عزيزي الطالب هذه الوثيقة التي أمامك، والتي تتمثل في أهم مراحل تشكل البويضات. قلنا سابقا أن هذه المراحل عند الأنثى تتميز بمرحلتين.
المرحلة الأولى وهي المرحلة الجنينية، ثم بعد ذلك تأتي المرحلة الثانية التي تبدأ من الولادة ثم بعدها بعد سن البلوغ. المرحلة الجنينية وهي التي وجدناها في هذه الصورة بمرحلة قبل الازدياد، مرحلة قبل الازدياد، والتي فيها خلايا بيضية أصلية. هذه المرحلة التي تشكلت فيها الخلايا البيضية والبنت في بطن أمها ما زالت عبارة عن جنين، ولذلك سميت بالمرحلة الجنينية، والتي فيها يتم تضاعف الخلايا البيضية الأصلية. هذه الخلايا البيضية الأصلية التي تحتوي على 2 نون، بما أنها خلية بيضية أصلية فهي تحتوي على 2 نون كروموزوم، إذن فهي تحتوي على 46 صفر، وبالتالي هذه 2 نون التي تمر هي الأخرى بمرحلة التكاثر والتضاعف التي تنقسم إلى خليتين، ثم كل خلية تنقسم إلى خليتين إلى أن تعطي 4 خلايا، وال4 خلايا تعطيني 8 خلايا، وهكذا. هذه المرحلة التي تتم فيها مرحلة تضاعف الخلايا البيضية الأصلية. ثم بعد ذلك تصبح عندي في المرحلة الموالية هذه الخلية الأصلية التي هي عبارة عن خلية 2 نون التي تحتوي على 2 نون كروموزوم، تمر بمرحلة انقسام غير متساوي. هذا الانقسام الذي تنقسم إلى كرية قطبية وخلية. هذه الخلية البيضية أساسا من المرتبة الأولى، مثل ما قلنا سابقا عندما نقول، لاحظ جيدا عزيزي الطالب حتى لا تتشابك لك هذه الأرقام. إذا قلنا خلية بيضية من الدرجة الأولى فهي 2 نون، إذن فهذه الخلية البيضية من الدرجة الأولى 2 نون، ولاحظ أنها متوقفة. إذن وبالتالي هذه الخلية البيضية 2 نون التي تدخل هي الأخرى في مرحلة انقسام إلى خليتين، في مرحلة الانقسام المنصف إلى، لاحظ جيدا، إلى خلية بيضية من المرتبة الثانية أو من الدرجة الثانية، والتي عبارة عن نون صبغي. إذن هذه الخلية البيضية وكذلك الكرية القطبية الثانية التي تحتوي نون صبغي، هذا الانقسام الذي نتج عنه خلية بيضية من المرتبة الأولى وكرية قطبية من الثانية، هذا الانقسام غير متساوي، لأن هذه الكرية القطبية ليس لها القدرة على استمرار الحياة، وبالتالي تتلاشى لتصبح لنا خلية بيضية من المرتبة الثانية بنون صفر. لاحظ عزيزي الطالب أن هذه الخلية البيضية تنمو بعد ذلك لتصبح عبارة عن بويضة، ولذلك أردت عزيزي الطالب أن ننبهك إلى كون أن هذه الخلية البيضية من المرتبة الثانية أنها نون، وأيضا هذه عبارة عن نون. أما هذه الخلية المنوية البيضية أو الخلية البيضية فهي 2 نون، ولذلك هذا الانقسام الذي أدى إلى أن 2 نون 46 ثم نون 23، وبالتالي تصبح البويضة عبارة عن خلية جنسية أنثوية تقدر عدد صبغياتها ب 23 صفر. إذن وبذلك عزيزي الطالب قد عرفنا مراحل تشكل البويضات التي
واضحة في الصورة أمامك، والتي انتقلت من الكرية أو من الخلية البيضية الأصلية إلى البويضة من 2 نون إلى نون، مرورا بمجموعة من المراحل. إذن عزيزي الطالب، بعد أن تطرقنا إلى مراحل تشكل البويضة في الوثيقة السابقة، نحاول وإياك أن نتتبع هذه المراحل ونلخصها فيما هو موجود أمامنا بتأني، من أجل أن تعرفها وأن تدركها جيدا عزيزي الطالب. فالمرحلة الأولى التي سميت بمرحلة ضعف الخلايا البيضية الأصلية. عندما أقول البيضية الأصلية بمعنى أنها 2 نون، التي تحدث قبل الازدياد على مستوى المبيض الجنيني، سميت بمرحلة أو المرحلة الجنينية، بحيث تشكل أكثر من 6 ملايين في غضون بضعة أسابيع. لاحظ العدد جيدا، أنها 6 ملايين في غضون بضعة أسابيع. يستحيل الكثير منها أو يتلاشى الكثير منها، وتبقى عند الازدياد 400,000 من هذه الخلايا. إذن إنها تنتج 6 ملايين، كثيرة جدا، ويتلاشى العديد منها لتبقى 400,000 خلية بيضية أو خلية بيضية أصلية. أما المرحلة الثانية، والتي هي عبارة عن مرحلة النمو أو نمو الخلايا البيضية التي توافق تراكم المدخرات، هذه المرحلة أو هذه المراحل. أما المرحلة الثالثة عزيزي الطالب، فهي مرحلة الانقسام المنصف التي ينجم عنها مشيج أنثوي. لاحظ دائما عزيزي الطالب هذه المصطلحات التي يجب أن تتتبعها. قلنا يعرف الانقسام المنصف عند المرأة استمرارا عبر الزمن، يعني من أجل أن يستمر أو من أجل أن تستمر هذه الحياة. أكمل معي عزيزي الطالب في مراحل تشكل الأمشاج الأنثوية. قلنا قبل الشهر السابع من الحياة الجنينية كل الخلايا البيضية الأصلية تدخل في انقسام منظم. لاحظ معي جيدا، كل الخلايا البيضية الأصلية، عندما أقول أصلية إنها 2 نون، تدخل في انقسام منصف. لكن هذا الانقسام المنصف الأول يتوقف عند الازدياد. لاحظ جيدا هذا الانقسام الذي يتوقف عند الازدياد أو بعده بقليل، وبذلك تتوقف جميع الخلايا البيضية من المرتبة الأولى، والتي هي عبارة عن 2 نون. بدءا من البلوغ تستمر بعض الخلايا البيضية فقط في تطورها، والبقية تستحيل أو تتلاشى أو تستحيل. وبالتالي بعد بدء البلوغ تستمر بعض الخلايا البيضية في تطورها، والبقية تتلاشى. الاستمرار الانقسام المنصف في مساره العادي سواء قبل حوالي 20 ساعة من حدوث الإباضة. ينتج الانقسام المنصف الأول خلية بيضية كبيرة من المرتبة الثانية. لاحظ عزيزي الطالب، من المرتبة الثانية ومن المرتبة الأولى فهي عبارة عن 2 نون، ومن المرتبة الثانية عبارة عن 1 نون. عزيزي الطالب، هذه العملية تتشابك لك خلية صغيرة تمثل الكرية القطبية الأولى والتي تتلاشى بدورها. قلت يبدأ الانقسام المنصف الثاني مباشرة بعد ذلك، لكن يتوقف في مساره فتحرر الخلية البيضية في التجويف الجريبي، فينفجر الجريب الناضج محررا الخلية البيضية من المرتبة الثانية
التي تمثل مشيجا أنثويا إنها ظاهرة الإباضة، وبالتالي فعملية الإباضة يمكن أن نعرفها على أنها انفجار الخلية البيضية التي تحررت وتكون ناضجة، وهي من المرتبة الثانية دائما أنها 1 نون. يلتقط المشيج الأنثوي من طرف الصوان لينزل في قمع بالوض. قمع بالوض قلنا أنه عبارة عن أحد المجاري التناسلية الأنثوية الذي يلتقط أو يتلقف. إذا لم يلتقي نطاف بنطاف يقصى على شكل خلية بيضية من المرتبة الثانية، وإذا التقى بنطاف فإن الإلقاح يثير الانقسام المنصفة الثالثة تحرر الخلية البيضية من المرتبة الثانية كرية قطبية ثانية وتصبح عبارة عن بويضة ناضجة. عزيزي الطالب، من خلال كل ما سبق يمكن أن نتوصل إلى هذه الحصيلة وإياك. هذه الحصيلة سنبدأها بالأدلة التي تبرر العمل الدوري للجهاز التناسلي عند المرأة، فهي تحرر بويضة واحدة، وكذلك وتيرة تطور الجريبات وخصوصية الانقسام المنصف، حيث تتشكل كرية قطبية بويضة واحدة كل 28 يوم. يمكن عزيزي الطالب أن نستخلص أوجه التشابه والاختلاف من حيث التشكل والتي نذكرها فيه. يتشكل المشيجان الذكري والأنثوي، قلت المشيجان الذكري والأنثوي من خلايا أصلية جدارية. لاحظ عندي خلايا أصلية دائما أنها 2 نون، وكلمة جدارية دائما سواء كان الجدار المبيض أو جدار الأنابيب المنوية على مستوى المناسل، سواء كانت هذه المناسل مبايض عند الأنثى أو خصي عند الذكر، وبالتالي فهذا العنصر عنصر تشابه. حدوث انقسام منصف خلال التشكل. في المراحل تشكل المبايض هناك انقسام منصف، وفي مراحل تشكل الحيوانات المنوية فهناك انقسام منصف، وبالتالي فهذا أيضا عبارة عن عنصر آخر يمثل عنصر التشابه. تنتج عن كل خلية 4 نطف. لاحظ معي جيدا أن كل خلية واحدة تنتج 4 نطف أو 4 نطاف في حالة تشكل الأمشاج الذكرية. في حالة تشكل الأمشاج الذكرية أن كل خلية تنتج 4، بينما في حالة تشكل الأمشاج الأنثوية تنتج بويضة واحدة وكريات قطبية صغيرة مصيرها الإضمحلال والتلاشي. ولذلك يا عزيزي الطالب هذا العنصر الذي هو عنصر الاختلاف في عدد إنتاج المناسل الذكرية، كون أنها خلية واحدة تنتج 4 أمشاج ذكرية، بينما عند الأنثى خلية بيضية واحدة تنتج بويضة واحدة، وهو الآن هنا اختلاف. تعتبر المبايض مناسل أنثوية وهي المسؤولة عن إنتاج الأمشاج الأنثوية. قلت عزيزي الطالب أن أهم عضية في جهاز التكاثر وهو تكاثرها المبايض. تعتبر المبايض مناسل أنثوية وهي المسؤولة عن إنتاج الأمشاج الأنثوية ألا وهي البويضات. هذه البويضات تتشكل على مستوى المبيض، تمر بمراحل تشبه مراحل تشكل النطاف.
إذا هذه المراحل وهي متشابهة بين مراحل تشكل البويضة ومراحل تشكل النطاق، حيث تتم الإباضة بانفصام الجريب الناضج ويرق جدار المبيض وغشاء الجريب متمزقا لتحرير الخلية البيضية من المرتبة الثانية. 1 نون دائما من المرتبة الثانية عزيزي الطالب، لا تنسى أنها من المرتبة الثانية بنون صبغي، محاطة بعدد من الخلايا الجريبية يتلقفها السوان ومنه تمر إلى القناة الناقلة للبيوض. وشكرا. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.